طهارة الماء والثوب والبقعة وما يجزئه من اللباس في الصلاة. والمصلي يناجي ربه فعليه أن يتأهب لذلك بالوضوء أو بالطهر إن وجب عليه الطهر، ويكون ذلك بماء طاهر غير مشوب بنجاسة ولا بماء قد تغير لونه بشيء خالطه من شيء نجس أو طاهر، إلا ما غيرت لونه الأرض التي هو بها من سلخة أو حمأة أو نحوهما. وماء السماء وماء العيون وماء الآبار وماء البحر طيب طاهر مطهر للنجاسات، وما غير لونه بشيء طاهر حل فيه فذلك الماء طاهر غير مطهر في وضوء أو طهر أو زوال نجاسة، وما غيرته النجاسة فليس بطاهر ولا مطهر، وقليل الماء نجسه قليل النجاسة وإن لم تغيره. إذن يقول المصنف رحمه الله: والمصلي يناجي ربه فعليه أن يتأهب لذلك بالوضوء، بمعنى أن الإنسان إذا أراد أن يصلي لا بد أن يهيئ نفسه للصلاة. فهناك تهيئة أولا البدن، بمعنى أنه ينظف نفسه من النجاسات، ثم بعد ذلك يتوضأ، ثم بعد ذلك المكان. وهذا الطهر يكون بماء طاهر غير مشوب بالنجاسة، وغير مشوب يعني بمعنى غير مختلط، غير مشوب بمعنى غير مختلط، ولا بماء قد تغير لونه بشيء خالطه من شيء نجس أو طاهر. كذلك المياه إما أن تكون قد خالطها شيء نجس وهو يطرح، وإما قد خالطه شيء طاهر مثل ماء الورد وغيره فهو يستعمل للعادة ولا يستعمل للعبادة. الماء الكثير إذا نزل فيه النجاسة فلابد من إحدى أوصافه: إما لونه أو ريحه أو طعمه يتغير، فإن تغير فلا يجوز التوضؤ به، أما إن لم يتغير فيجوز الطهارة به. أما الماء القليل إذا سقطت فيه النجاسة فيطرح، مثل الماء القليل مثل ماذا؟ مثل ماء الوضوء، ماء قليل إذا سقطت فيه النجاسة ولم يتغير طعمه وريحه ولونه فإنه يطرح. وهناك قول أنه يكره الوضوء به، إذن ولا بماء قد تغير لونه من شيء خلطه من شيء نجس أو طاهر. فمثلا إذا ثوبك تغير بنجاسة، الآن أنت تطهره، فتأخذ الماء الطاهر غير مطهر، يعني الماء الذي قد خلط بماء الورد، فغسلت مكان البقعة المتنجسة فذهبت عين النجاسة، فهل يجوز الصلاة بهذا القميص؟ لماذا؟ لأن حكم النجاسة بقي، يعني عين النجاسة ذهبت وحكم النجاسة بقي، فعلينا أن نطهر هذا الثوب أو هذه البقعة أو هذا المكان بماء طاهر مطهر، طاهر في نفسه مطهر لغيره، إلا ما غيرت لونه الأرض التي هو بها من سبخة. يعني هناك من المياه ما يعني أنه تغير بلون الأرض كمغرة مثلا. المغرة، ما معنى المغرة؟ المغرة هو الطين الأحمر، وكذلك ماذا؟ الطحالب، كذلك الطحلب ويسمى الطحالب. إذا تغيرت المياه بماء أحمر أي بالطين الأحمر الذي حول الماء إلى الحمرة، أو بالطحالب التي غيرها، فهنا الماء طاهر ومطهر. كذلك من سبخة، السبخة هو الماء الراكد الذي ركد فأصبح محاطا، وإن تغير فيجوز الطهارة به. أو حمأة
الحمأة، ما معنى الحمأة هنا؟ الطين الأسود. الطين الأسود، هناك طين أسود، هناك طين أحمر وغير ذلك. إذا تغير في الماء وهو من أصل الخلقة فيجوز الطهارة به ونحوهما. وقص على ذلك. وماء السماء وماء العيون وماء الآبار وماء البحر طيب طاهر مطهر للنجاسات. مياه الآبار، مياه العيون، مياه التي تخرجها الأرض بصورة عامة من الآبار والعيون هي طاهرة مطهرة. وما غير لونه بشيء طاهر حل فيه، وما غير لونه بشيء طاهر حل فيه فذلك الماء طاهر غير مطهر. كما قلنا إذا سقط في الماء الطاهر شيء طاهر فإن الطهارة تبقى موجودة، ولكن أنه يكون مطهرا ليس بمطهر. كما ذكرنا مثلا ماء ورد سقط في الماء فإنه يبقى طاهر غير مطهر. في وضوء أو طهر أو زوال نجاسة فلا يستعمل لا في وضوء ولا في طهر ولا في زوال نجاسة. وما غيرته النجاسة فليس بطاهر ولا مطهر. وما غيرته النجاسة فليس بطاهر ولا مطهر. يعني سقطت نجاسة في الماء فأعطوا في الماء فتغير، فهو هذا الماء لا طاهر ولا مطهر، بل لابد أن يرمى. بمعنى طاهر ولا مطهر أنه لا يستعمل في العادة ولا يستعمل في العبادة. وقليل الماء ينجسه قليل النجاسة وإن لم تغيره. قليل الماء كما ذكرنا مثل الوضوء إن تغير بقليل النجاسة فإنه لا يبقى على طهوريته بل يتنجس وإن لم يتغير أحد أوصافه. وهناك قول بكراهة استعمال ذلك الماء، بكراهة استعمال ذلك الماء. وقلة الماء مع إحكام الغسل، وقلة الماء مع إحكام الغسل سنة. أنك لو كنت أمام بحر وأمام بئر وأمام نهر جار فعليك أن تقتصر في بعض الوضوء، بمعنى أنك تأخذ الذي تحتاجه. والإحكام هو أن تحسن الغسل لأعضاء وضوئك أو لأعضاء الغسل. نعم. والصرف منه غلو وبدعة. والصرف غلو في استعمالك للماء، وبدعة لأنه خلاف سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمد وهو وزن رطل وثلث، وتطهر بصاع وهو 4 أمداد بمده عليه الصلاة والسلام. كم وزن رطل وثلث؟ كم تقريبا؟ 76 جرام. 672 جرام. 675 جرام. وزن رطل وثلث كم؟ 670 و72 و4 أمداد بمده عليه الصلاة والسلام. زوز 2 لتر و70 2.75 تقريبا. نعم. نعم. الإنسان كان يعني الوضوء أو الغسل في آنية هل هو سنة أم لا؟ ماذا؟ هل أنا الاغتسال أو الوضوء من آنية هل هو سنة أم لا؟ يعني هل من المستحسن الوضوء من آنية أو الوضوء على ماء جاري مثل الحنفية مثلا؟ الأفضل في إناء، أن نتوضأ في إناء هو الأفضل، لأنه أقل إسرافا للماء، وكذلك فعل النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك أمر به عليه الصلاة والسلام، فهو الأولى والأتمم والأكمل. نعم. نعطيكم بعض المياه المكروهة. المياه المكروهة ماء. نعم، اكتبوا هذا. المياه المكروهة الماء اليسير الذي استعمل في رفع حدث. الماء اليسير الذي استعمل في رفع حدث. ماء أديت به عبادة.
هذه من المياه المكروه. نعم، ماء أديت به عبادة. مثلا أنت توضأت، وهل يتوضأ به غيره؟ هذا الماء يكره. هي كراهة مذهبية وكراهة يعني كراهة مطلقة. مكروه في المذهب المالكي أو مكروه إطلاقا؟ طبعا شرعا، مكروه شرعا. نعم. يعني ورد حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم عن عائشة تقول أنها كانت تغتسل بنفس الإناء الذي يغتسل يعني معا كانوا يغتسلون معا، يعني أن الإناء موجود، هو يغتسل وهي تغتسل. نعم. رفع به مانع. رفع به مانع. ما معنى رفع به مانع؟ توضئ به أو تغتسل به. نعم، توضئ به أو تغتسل به. ليست نفس المعنى. لا، هذه رفع به مانع يعني رفع به حدث، وما أديت به عبادة قد يعني تتوضأ وأنت على وضوء يعني ما أديت به عبادة كما قيل لك أو قال لك أنك توضأت تريد أن تسبغ الوضوء، فهذا أديت به عبادة. ورفع به مانع، مثلا كنت على جنابة فهذا المانع، كنت محدث فهذا مانع. نعم. يعني هما يتفقان ويفترقان. ماء ذنوب. كيف ماء ذنوب؟ أن الإنسان مثلا اغتسل لتوبة إلى الله سبحانه وتعالى، فهذا يسمى ماء ذنوب. ذنوب. للخلاف في طهوريته كذلك. لا، نعم، هذا الماء الذي نحن من المياه المكروهة يعني اختلف فيه، هل هو يعني طاهر نستطيع أن نتطهر به أو لا نستطيع أن نتطهر به؟ فهذا الخلاف الذي أورد حكمه حكم الكراهة، لذلك الخلاف في طهوريته. هذا بالنسبة لماء الذنوب أو للكل؟ لا، هذا في ماء الذنوب. يعني معناه اختلف فيه المالكية فقط. نعم، اختلف فيه المالكية لعدم الأمن من الأوساخ. يعني ماء الذنوب للخلاف في طهوريته، هل هذا نستطيع أن نستعمله أو لا؟ نعم، لعدم الأمن من الأوساخ، لعدم استعمال السلف له. طبعا هذا أول الماء اليسير الذي استعمل في رفع حدث، من جزئياته هذه الجزئيات التي ذكرناها. الآن ثانيا الماء اليسير إذا وقعت فيه نجاسة. ثانيا الماء اليسير الذي استعمل في الحدث ألف باء تاء ثاء جيم حاء إلى آخره، هذا تحت هذا البند. نعم، تحت هذا البند. ثانيا الماء اليسير إذا وقعت فيه نجاسة. الماء اليسير إذا وقعت فيه النجاسة ما كان قدر الصاع والصاعين. ما كان قدر الصاع والصاعين. الماء اليسير الذي ولغ فيه الكلب. الماء اليسير الذي ولغ فيه الكلب. مكروه هذه الماء اليسير. نعم، يكره. طبعا إذا تيقنت النجاسة فلا كراهة، يصبح حرمة، لا تستطيع أن تتوضأ به، نجس يصبح.
ما دام ولغ فيها لا يعتبر نجسا؟ ما دام لم يتغير لا يتغير. لماذا؟ هل الكلب معناه إذا ولغ ينجس الإناء؟ ما هو يغسل لأنه لازم يغسل ما دام أي ولكن يغسل بمعنى أنه وقعت فيه نجاسة بورود الحديث فيه. تعبدي أمر تعبدي لا غير. نعم. رابعا الماء المشمس. لا، ثالثا الماء اليسير الذي ولغ فيه الكلب. رابعا الماء المشمس. ما هو الماء المشمس؟ أين يقع؟ ألف عند الأقطار الحارة، ألف الأقطار الحارة. باء أن يكون في أواني النحاس والرصاص والقصدير دون أواني الفخار. دون أواني الفخار، أن يكون في أواني النحاس والرصاص والقصدير دون أواني الفخار. فهذا في الماء المشمس. طبعا الأقطار الحارة التي شديدة الحرارة، أما تونس ليس شديدة الحرارة. وأن يكون في أواني النحاس والرصاص والقصدير، فإن مع الحرارة شديدة مع في أواني النحاس والقصدير فتنعكس الشمس على هذه الأواني فتخرج نوع من المواد الكيماوية تؤثر على ماذا؟ تؤثر على الإنسان وعلى بشرة الإنسان. يعني إذا كان في أواني من المنعاج وغيرها وكذا من الفخار وغيرها فلا يضر. لا تعد يعني كل المعادن المكروهة، يعني إذا قلنا الألومنيوم أو الإينوكس. نعم، كل ما فيه ضرر. نعم، كل ما فيه ضرر يخرج يعني المواد الكيماوية التي فيه. نعم. ثم خامسا الماء الراكد. خامسا الماء الراكد. الماء الراكد طبعا يقال لأنه قد يتغير ولكن يجوز معناها الوضوء. وإن كانت المساحة كبيرة بحيرة مثلا، إذا كانت المساحة كبيرة تستطيع أن تتوضأ فيه. نعم. نعم. يعني الماء الراكد عندما قلنا السبخة يعرف على أنها راكدة، والحمأة أيضا المكان الذي فيه ماء راكد، يعني أن السبخة والحمأة ونحوهم من مكروه الوضوء. نعم. خير، لماذا تأخرت يا خالد؟ أخذ الحافظة شيء حافظة مسكن بعيد مسكن في الجمال. أعانك الله، لكن لا بأس أن تحاول أن إن شاء الله تأتي إن شاء الله. وفقكم الله يا أخي. الله يبارك. نعم. ماذا لو سمحت؟ قلت يعني ذكرنا في الأول أن ما غير لون الأرض من سبخة أو حمأة، والمعروف أن السبخة والحمأة من المياه الراكدة، يعني أنه كل ما هو سبخة أو حمأة لا، الحمأة هي التي ذات حجارة أو ذات تربة سوداء أو ذات طين أحمر، فهذا من ذات الأرض. هذا من ذات الأرض فلا يعتبر نجاسة. هذا فلا يعتبر نجاسة ولا يعتبر تغير اللون، بل تغير اللون ذاتي فلا بأس. ممكن نقول الماء الراكد الذي وقع فيه الجسم. الراكد يعني الماء الراكد الكثير ليس القليل. الماء الراكد القليل هذا يعني ربما إذا تغير فربما يكون نجسا. إذا لم يتغير فهو طاهر. نعم. وكذلك راكد الماء الكثير أحيانا يتغير لونه بسبب ماذا؟ بسبب ركوده، بسبب ركود بقائه الطويل. فهل هو نجس أو طاهر؟ حكم الطهارة. نعم. أخذنا نحن الأعيان الطاهرة والأعيان النجسة. أخذناها في الفصل الأول. في الفصل الأول كتبتموها يعني. نعم. طيب.
لا حاجة إذن فيها. أعيدها لكم. الأعيان الطاهرة الحي الإنسان الحي، الحياة علة الطهارة. الأعيان الطاهرة الحياة، والحياة علة الطهارة. عرق الحي ودمعه ومخاطه ولعابه وبيضه. ثانيا عرق الحي ودمعه ومخاطه ولعابه وبيضه. ثالثا البلغم. رابعا الصفراء، والصفراء هو ماء أصفر ملتحم يخرج من المعدة. الصفراء هذه ماء أصفر ملتحم يخرج من المعدة. يعني متماسك. لا هذا شيء آخر. يعني متماسك. نعم متماسك. جميع أجزاء الأرض. خامسا جميع أجزاء الأرض وما تولد منها مثل الحشيشة والأفيون والسيكران فلا يحرم. والحشيشة مثل الحشيشة والأفيون والسيكران فلا يحرم التداوي بها في ظاهر الجسم. فلا يحرم التداوي بها في ظاهر الجسم، وإن كان يحرم تعاطيها شربا. هذه طبعا يحرم تعاطيها شربا. تعاطي الحشيشة والأفيون هذا حرام، ولكن ظاهر الجسم لا يحرم أن تداوي ظاهر الجسم. سادسا ميتة الآدمي ولو كان كافرا. ميتة الآدمي ولو كان كافرا. سابعا ميتة ما لا دم له. ميتة ما لا دم له من جميع خشاش الأرض. ميتة ما لا دم له من جميع خشاش الأرض مثل العقرب والخنفس. مثل العقرب والخنفس والبرغوث. نعم. ماذا؟ برغوث يتغذى من الدم. نعم، لأنه ليس أصلا فيه الدم خارج عن نطاقه. كل شيء ليس له دم سائل، نفس سائلة، فهذا يعني طاهر. الذباب كذلك، والحديث وارد فيه إذا سقطت الذبابة في إناء أحدكم فليغمسها فإن في جناحها داء والآخر دواء. فبالعكس لما تسقط الذبابة لابد أن تغرقها في الحليب، ليس كصناعة الغرب يرمون جميع الحليب أو جميع الماء. هذه ثقافة غربية، لأن لكل لغة ثقافة. فلغة الأوروبيين ولغة الإنجليزيين لهم ثقافات معينة. فعندهم مثلا من ثقافتهم أنهم إذا شربوا مثلا مشروب غازي أو عصير يبقون شيئا في الأخير. هذه ثقافة باطلة خلاف السنة. ففي السنة أنها لا تتركها للشيطان. كذلك إذا سقطت اللقمة من ثقافتهم أنهم يرمونها في الزبالة. من اتباعنا للنبي صلى الله عليه وسلم إذا سقطت لقمة أحدكم فليأخذها وليمت عنها الأذى وليأكلها ولا يتركها للشيطان. كذلك الذباب إذا سقط في الإناء فإنه يغمسها ثم ينزعها ثم يشرب الحليب أو الماء. هذا من الثقافة الإسلامية. هذه الثقافة الإسلامية. لذلك ثقافات الغرب ثقافات باطلة يا أخي. هم أخذوا ماذا؟ أخذوا منا الأشياء التي في الإسلام جيدة وطبقوها، ونحن أخذنا الأشياء السيئة منهم. والعياذ بالله. أما في الأصل هم أخذوا لب ديننا ونحن أخذنا زبالة أعمالهم وأفعالهم والعياذ بالله.
فلو رجعنا إلى ديننا وإلى ثقافة نبينا صلى الله عليه وسلم لكنا ناجحين في الدنيا والآخرة. نعم. ميتة الآدمي ولو كان كافرا قلنا ميتة ما لا دم له، لا كتبتم هذا ليس كذلك. ميتة البحري من السمك وغيره. ميتة السمك. تاسعا فضة مباح الأكل. فضة مباح الأكل. ما معنى فضة مباح الأكل؟ من روث وبعر وبول، فالذي يؤكل ففضته ماذا؟ نجسة طاهرة إلا ماذا؟ إلا الإبل. أليس كذلك؟ صلوا. ماذا؟ الحديث صلوا في صلوا في مرابض الغنم ولا تصلوا في مرابض الإبل. لماذا؟ العلة للمني. لا، العلة ليس للمني، ليست للبول. البول يعني أمر الرسول صلى الله عليه وسلم قوم بشربه، كان نجسا لما أمرهم بشربه. أما قوم يعني مخصصين. نعم. فالعلة هنا لماذا؟ العلة للحديث أنه أمرهم بعدم الصلاة في تلك الأماكن، لا نصلي في مواطن الإبل، لأنها إذا تريد العلة لأنها تكثر فيها الشياطين، تكثر في هذه المناطق الشياطين، هذه العلة. يعني إن فضلة الإبل طاهرة. نعم. أما الصلاة فيها فلا يجوز لهذه العلة المذكورة. نعم. يعني البعر طاهر. نعم. مرارة الحيوان المباح والمكروه. عاشرا مرارة الحيوان المباح والمكروه. مرارة الحيوان المباح والمكروه. المباح والمكروه. هذه أعيان ماذا؟ الطاهرة. نعم. المباح أكله. نعم. المباح أكله. ما هو المقصود بمرارة؟ مرارة التي في داخل الحيوان. نعم. القلس. 11 القلس ما تقذفه المعدة. القلس ما تقذفه المعدة. طبعا إذا كان هذا القلس لم يتغير فهذا ليس نجس، يعني طاهر. أما إذا تغير فيصبح نجسا. القيء وهو إرجاع الطعام من المعدة. كذلك لو أكل طعاما ولم يهضم بعده ولم يتغير ليس بنجس. الخمر إذا تخلل أو تحجر بنفسه. 13 الخمر إذا تخلل أو تحجر بنفسه أو بفعل فاعل. الخمر إذا تخلل أو تحجر بنفسه أو بفعل فاعل أصبح يابسا. نعم. 14 رماد النجس ودخانه. حرقت شيء نجسا فدخانه هل نجس أو طاهر؟ دخانه طاهر. 15 ناب الفيل إذا ذكي، وهو لأنه ملحق بالجواهر الثمينة. ناب الفيل إذا ذكي. إذا ذبح يعني. نعم. يؤكل عند الملكي. لا. الناب نتحدث عن الناب. نعم. يعني إذا قلنا إذا ذكي يعني ترجع للدخين. نعم. إذا ذكي فحينئذ يستعمل الناب فيه، لأنه ملحق
بالجواهر الثمينة. يعني نحن نزكيه لأجل أن ننزع يأخذ العاجل فقط أم لا، يذكى يعني يطلق عليه إذا أحل أكله؟ هو في الأصل إذا ألحقناه بأصحاب النيوب ذات الناب ولا غير ذلك فيه كراهة، عند المالكية فيه كراهة. أما إذا لم يذكى ففيه كراهة، يعني الناب يرجع إلى الناب. أما إذا لم يذكى ففيه كراهة التنزيل. لا يصبح مكروها إذا وقع فيه. إذا لم يذكى هذا الناب يصبح فيه كراهة التنزيل وليست كراهة التحريم، استعمال يعني ذلك الناب. وجه الكراهة ماذا؟ الاختلاف فيه. هذه تقريبا حصر الأعيان الطاهرة. كذلك ندخل في الأعيان النجسة. إذا المسك كيف العين الماء المطلق هل يصبح ماء يبقى مطلقا أو طاهرا؟ ماذا؟ كيف العين طاهرة إذا مسك ماء مطلق؟ الأعيان الطاهرة هل تبقى مطلقا أم تتغير يعني تصبح إذا لم يتغير أو إذا جاورها وإذا مسك يعني ماء مطلق الأصل يبقى ماء مطلق بينما بول الحيوان البري صالح الأكل مبيح الأكل. نعم. يعني يتغير من الماء مطلق يصبح ماء يتغير من الماء مطلق إلى ماء طاهر فقط غير مطهر. يعني قصدك إذا تغير الماء بأحد هذه الأعيان الطاهرة يبقى مطلق ولا يتغير؟ يبقى مطلق لطهارته. نحن بول يعني يغير وصف من وصف الماء يعني يغير مطعمه وريحته لا ليس لا يغيره تماما. هو يعني سيكون التغيير أو سيكون الماء أكثر من ذلك البول أو غيره. البول لم يذكر هنا، ما ذكرنا البول. لا فضة مباح الأكل روث وبعض وبول. أي فترة. نعم. إذا سقط في الماء الطاهر المطهر يبقى على طهوريته. يعني يستعمل في العبادة ولا في يستعمل. نعم. نعم. الماء سوى أن تغير الماء ولم يتغير. إذا تغير الماء يعني بمجرد السقوط لا يتنجس. يتغير إذا تغير نعم. إذا تغيرت طبيعته الطهورية فحينئذ يصبح فيه يعني أن طهر غير مطهر. يعني أنها طهارة فقط حكمية يعني حسب ما أظن يعني ماء الورد أطهر من بول المباح الأكل. إذا سقط في الماء أصبح صالحا للعادة وليس للعبادة، أما البول إذا سقط فيبقى صالحا للعادة والعبادة. يعني إذا لم يتغير يعني ماء الورد إذا سقط في الماء الطاهر المطهر إذا لم يتغير، إذا كان قليلا ولم يتغير فيبقى طهر مطهر. أما إذا تغيرت صفة الماء أصبح تشمه في رائحة الورد وإلى آخره فيصبح طاهر غير مطهر. كذلك ما ذكرناه من البول والروث الفضة مباح الأكل. نعم. استعمل مواد التنظيف في غسل الثياب. نعم. لأن قد طاهر غير مطهر في وضوء أو طاهر أو زوال النجاسة، معناها ما معيش النجاسة، نحن عين النجاسة. نعم. لابد قبل أن تغسل الثياب أخي العزيز لابد أن تغسل الثياب قبل إدراجها في المساحيق التي تغسل بها الثياب. يعني أنت تقول لأهلك أو أنت إذا كنت تغسل بنفسك تغسلها بالماء الطاهر المطلق، بعد ذلك تضعها في الغسالة أو تضع المساحيق التي تريد. يعني أما النجاسات الموجودة ابتداء أنك تخلطها مع بعض، إذا جعلت ذلك فلا بد في النهاية أن تغسلها مرة ومرتين وثلاثة وأربع بالماء المطلق حتى ترى الماء قد أخرج عنه تلك المساحيق وأصبح ماء مطلق، فبذلك يحكم على الثياب بالطهارة.
وأنا أرى بداية أن ثياب النجسة تخرج من الثوب وتغسل وحدها ثم توضع بالماء المطلق ثم توضع مع المساحيق ولا تخلط الثياب مع بعضها. كل ثوب نجس يغسل وحده على حدة ثم يوضع في الغسالة مع المساحيق. ثياب هناك غسلتين، يعني غسلة أولى بالمساحيق ثم غسلة ثانية بماء لا ليس هناك حاجة. الحاجة الأولى أنك تذهب الثوب من نجاسته بالماء المطلق. انتهى الأمر. الآن حكم ماء الثوب طاهر نظيف. الآن أنت زيادة تطهير حتى تذهب عنه تلك الأوساخ وحروف الوسخ ومن الرقبة ومن اليد تضع فيه المساحيق. هي الغسلة ذيك تكون الغسلة الثانية للتنظيف ليس لحكم بالنجاسة وعدم النجاسة. يعني يقول الغسالة العادية يعني تغسل بالمساحيق ثم في الآخر من غير مساحيق بدون مساحيق يعني تسمى رفع حكم النجاسة. اي ولكن مرة واحدة لا تكفي. مرة واحدة لا تكفي لأن المسحوق يبقى في الثوب. فإذا بقي لون المسحوق مع الماء الخارج فحكم مزال النجاسة. لابد أن يكون الماء الخارج صافيا فحينئذ نحكم عليه بالطهارة. وأنتم لماذا يا أخي تضيقون واسعا؟ فاغسل الثوب النجس وحده أو اغسل فقط مكان النجاسة وحده وضعه في الغسالة. نعم فرق بين الوساخة والنجاسة. النجاسة حكمها شيء والوساخة حكمها شيء. يعني أنت لو الوسخ هذا أخذت ثيابا وسخة ولبسته وصليت به فصلاتك صحيحة. ليس الوساخة هي تذهب يعني حكم الأصلي يعني الطهورية، إنما النجاسة التي هي تخرج الثوب عن طهوريته. فأنت تتحرى من مكان النجس أنك تغسله فقط. هو أفضل دائما أفضل. إذا عندك شيء نجس فتغسل المكان وتترك الثوب إذا لا تريد أن تعيده ولا تتركه هكذا بنجاسته. فهمت؟ نعم. إذا ندخل هنا في الأعيان النجسة. الأعيان النجسة ميتة كل بري له نفس سائلة. ميتة كل بري له نفس سائلة غير الآدمي. الأعيان النجسة ميتة كل بري له نفس سائلة غير الآدمي. مثل ماذا؟ مثل الغنم والبقر وغير ذلك. يعني مات لم يذكى إنما مات جيفة. يعني كل بر يعني ميتة كل بري. أنا بري ما لا يدخل فيها الغنم بري يسمى بري. نعم بري له نفس سائل غير الآدمي. ثانيا ما يخرج من الميت بعد موته. ثانيا ما يخرج من الميت بعد موته. نعم بدون زكاة شرعية. ما يخرج من الميت بعد موته بدون زكاة شرعية من بول ولعاب ودم ومخاط. من بول ولعاب ودم ومخاط بدون زكاة شرعية فهذه كلها ماذا؟ نجس. الثالث الدم المسفوح وهو الذي يسير عند الذبح أو الفصد أو الجرح. الدم المفسوح من بول ولعاب ودم ومخاط. ما معنى الدم المسفوح؟ الذي يخرج بداية من الحلق هو الذي يسير عند الذبح أو الفصد أو الجرح. الفصد ما معنى الفصد؟ هو إخراج الدم بشيء، والجرح هو أن تجرحه
الدم المسفوح هو الذي يخرج. الدم المسفوح وهو الذي يسيل عند الذبح أو الفصد أو الجرح. الفصل مثل الحجامة. نعم مثلا، نعم مثل الحجامة. نعم. يعني كل دم خرج من كائن قبل أن تفارقه الروح. نعم. رابعا فضة الإنسان من بول وعذرة ولو لصبي ذكر أو أنثى ولو لصبي ذكر أو أنثى. نعم. خامسا القيد يكون نجسا إذا تغير. نعم. القيد يكون نجسا إذا تغير عن حاله الأصلي، إذا تغير عن حاله الأصلي. طيب طبعا هو القيد في الأعيان الطاهرة وهو في الأعيان النجسة. إذا بقي على حالته فهو طاهر، وإذا تغير فهو نجس. كذلك تغير خارج الغاية. لما يخرج تلاحظ عليه تغير، رائحة، نتونة إلى غير ذلك. هناك قيد الإنسان أكل مثلا بقي 10 دقائق وخرج، هذا تقريبا طاهر. أما الذي يبقى أكثر فلما يخرج تشم منه رائحة ليست جيدة، فهذا بمعنى أنه قد تغير. سادسا المني، كذلك المذي. سابعا المذي ثم بعده سابعا أو ثامنا الماء الذي حلت به نجاسة. الماء الذي حلت به نجاسة طبعا في التغير. نعم. تقريبا هذه جملة من الأعيان الطاهرة والنجسة وغيرها. إذن قلنا طهارة ماذا؟ أولا قلة الماء، أن يستعمل الإنسان الماء القليل. ثم طهارة البقعة للصلاة وغيرها. طبعا إذا كان المكان نجسا فكيف ستصلي فيه؟ لابد الماء يكون طاهرا. وكذلك طهارة الثوب أن يكون الثوب طاهرا. فقيل إن ذلك فيه مواجب وجوب الفرائض. لماذا قيل هنا؟ لأن ربما احتياطا حتى لا تتنجس، بمعنى أنك تستطيع أن تصلي في الأماكن النجسة ما لم تتنجس. أما إذا تنجست فأصبح المكان نجسا ولا تستطيع أن تصلي فيه. فأوجبوه. وقيل وجوب السنن المؤكدة، بمعنى أن هذا الكلام أنه واجب أو سنة مؤكدة. بعضهم قال سنة مؤكدة يعني البقعة الطاهرة أنها سنة مؤكدة، وبعضهم قال واجب باتصالها بالفرض الذي ستؤديه. طبعا الإنسان إذا أراد أن يصلي لابد أن يتحرى المكان الطاهر. وينهى عن الصلاة في معاطن الإبل. لماذا؟ الشياطين تعبدا. نعم تعبدا، لأنها تكثر فيها الشياطين، لأنها كراهة. ماذا؟ لا كراهة للتحبب. نعم الكراهة معاطن مكروه. ومحجة الطريق، طبعا هذه التي ستأتي كلها محجة الطريق، أي على الطريق، على حاشية الطريق، على
فرع الطريق. إذا كانت هناك نجاسة وظهر بيت الله الحرام بيت الله الحرام، لماذا ظهر بيت الله الحرام؟ لأننا نحن مطالبون أن نستقبل البيت لا أن نصلي فوق البيت، فهنا يكره أو يحرم. ماذا؟ نعم. والحمام حيث لا يوقن منه ماذا؟ بطهارة، فإذا أيقنت منه طهارة فيجوز حينئذ أن تصلي فيه. والمزبلة ماذا قصد بالحمام؟ بيت الخلاء أو الحمام الاغتسال؟ بيت الخلاء. هل يجوز الصلاة في بيت الخلاء؟ ماذا؟ مستحب يعني المكان الذي يستحم فيه، هذا المقصود بالحمام، مكان الاغتسال يعني. الحمام بصفة عامة الذي مكان الاغتسال طبعا يجوز فيه الاغتسال إذا لم توجد نجاسة. أما الحمام الذي هو بيت الخلاء هو مظنة النجاسة، أما الحمام الغسل ليس فيه مظنة النجاسة. إذن بيت الخلاء هل يجوز فيها الصلاة أو لا؟ يكره فيها الصلاة ويحرم إذا كانت النجاسة متيقنة. أما إذا أنت حمام كبير ومغسول وإلى آخره فيجوز لك أن تصلي فيه. يعني شيء مقصود بالحمام هو بيت الخلاء. فأنا أعطيتك كلا الأمرين، سواء كان الحمام الذي يقصد به الغسل أو الحمام الذي يتخلى فيه. فالحمام الذي يورد فيه غسل يعني هو يكون نظيفا عادة ويجوز الصلاة فيه ما لم يقع على نجاسة. أما الآن بيت الخلاء التي يكثر فيها النجاسة فإن كانت نظيفة ولا يوجد فيها نجاسة فيجوز أن تصلي فيها. طبعا والأولى في غيرها لو فرضنا نحن يعني كحكم شرعي، نتكلم عن حكم الشرعية. والمزبلة كذلك إن يعني لم توجد فيها نجاسة، والمجزرة كذلك، يعني هذه بقاع يغلب أو يحتمل فيها النجاسة لذلك ذكرت. ومقبرة المشركين وكنائسهم، مقبرة المشركين لأنك ربما تقع على نجاسة أو غير ذلك، فإن لم تكن هناك نجاسة فيجوز. وكذلك مقبرة المشركين لأن فيها عذاب نازل وفيها نار تشتعل، فلذلك لا نصلي فيها من هذا القبيل. أما إذا أنت ما وجدت مكانا ومن باب أنك ستصلي فيها ولم توجد نجاسة فيجوز لك أن تصلي فيها. وكذلك كنائسهم لأنهم يمرون على النجاسات فينجسونها وغير ذلك. أما كمكان وهو أمر يعبد فيه غير الله سبحانه وتعالى من هذا القبيل أنه لا يصلى فيه، فإن صلى فيها مع الاحتراز عن النجاسة فجائز. الله تعالى أعلم والحمد لله رب العالمين.